بسم الله، اهلا وسهلا بيكم. ان شاء الله النهارده هنشتغل طقم كامل قطعتين ايس كاب وجوانتي بخيط متوسط السمك. ان شاء الله الشغل يعجبكم جدا. شايفين الغرزة؟ الايس كاب جميلة جدا في اللبس، وهنشتغلها ان شاء الله بطريقة جديدة. عايزة اسهل عليكم ان شاء الله الشغل. تمام. الايس كاب دي حلوة جدا، والخيط متوسط السمك بيدفي، مش عايزة خيط رفيع، فاستخدمت خيط ستوك لندن. ستوك لندن متوسط السمك. برضو هنحتاج ابرة كروشيه تونسي مقاس 3.5، وابرة برضو تاني مقاس 4.5. ابرة عادية اهو بتاعت الكروشيه. طبعا دي انا عملتها، جبت شمع اهو، شمع، وسخنت الابرة. وبعد ما سخنت الابرة جامد حطيتها فيها، فبقيت شبه ايه، نفس الفكرة بتاعت الكروشيه التونسي. فاشتغلت الجوانتي كله بالابرة دي، المقاسات الصغيرة. تمام. طيب نبدأ نشتغل ان شاء الله. بالنسبة للمقاس، انا هشتغل دلوقتي مقاس من 4 سنين لممكن 6 سنين او 7 سنين. الجزء ده هنبدأه هو الجزء البليسيه، بيبقى مقاستك وصغير يعني. بناخد هنا الايد، وازاي بناخد المقاس، ناخد الايد جامد ونضيق جامد، بحيث ايه، عايزين نقلل المقاس، لان الجزء ده زي ما قلت لكم بيبقى ماسك في الايد. طيب بسم الله، هنشتغل ازاي؟ اهو، 1 2 3 4 5 6 7. ده الارتفاع بتاع الجزء البليسيه او الكمر. طيب ارتفعت 7. اهم خطوة هنا لازم نرخي الخيط، يعني ما نشدش الخيط جامد. بسيب ال7، اشتغل في ال6 منزلقة. 1 2 3. بدخل الابرة، بطلع سهلة ان شاء الله اهو. بدخل الخيط هنا، برتفع سلسلة كده معايا اول دور. تاني اهو، ادخل الابرة هنا، شايفين؟ وارخي ايدك، ما تشديش الخيط. كل مرة هعمل 6 غرز، وال7 ارتفاع اهو، 6 7. تاني، شايفين كده معايا اول حاجة في البليسيه. بدخل فين اهو، بدخل هنا وهنا وهنا في ناحية واحدة اهو.
هلف الخيط واطلع بيه. كل مرة هيبقى معايا 6 غرز لحد ما اعمل العرض المناسب للايد، المعصم اللي هو الجزء المعصم. تمام. طيب تاني هرتفع سلسلة، ارخي ايدي، مشدش الخيط اهو، بالذات المنزلقة، لان المنزلقة بتبقى ضيقة واحدة عشان ينفع اشتغل فيها تاني لما اعيد الدور اهو. شايفين بطلع ازاي؟ في مسافة اهو حوالي سنتي اهو. اخر مرة بسحب الخيط من ناحية واحدة، برتفع سلسلة، اخلص الجزء وارجع لكم تاني. رجعت بعد ما اشتغلت الجزء المناسب للجوانتي المعصم. هو لازم يبقى صغير كده عشان يبقى ماسك في الايد. تمام. طيب انا مثلا المقاس ده هنقيسه اهو 10 سنتي، كويس قوي. تمام. طيب الخطوة اللي بعد كده شايفين اهو الموضوع سهل ان شاء الله. الخطوة اللي بعد كده برتفع سلسلة عادي اللي هي العادية دي، وبعد كده بدخل في العمود، اول عمود يقابلني بدخل في الفراغ، او مش في الفراغ قصدي، في الفاصل اللي بين كل عمود يعني ادي عمود وادي عمود، بيبقى فيه بينهم فاصل انا هدخل فيه. يعني حوالي دول عدوا معايا كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. دول 12 يعني هيبقى الضعف معايا 24. انت احسبيها كده، يعني هيبقى معايا 24 غرزة، او قولي 23 عشان ده مش محسوب. 1 2 بدخل هنا بدخل هنا بين العمود، بدخل هنا اهو هنا، وبدخل هنا، بطلع على الإبرة بعدد غرز زي ما قلت لكم الضعف بتاع الغرز دي، الإطار ده. تاني اهو بسم الله، بدخل هنا، بدخل هنا، بدخل هنا، بالشكل ده، ويطلع معايا. هخلص الشكل كله وارجع لكم. رجعت لكم بعد ما خلصت الجزء ده اهو. زي ما قلت لكم الكروشيه التونسي بيطلع نفس نتيجة التريكو، يعني دي غرزة السنبلة في التريكو، فاللي مش بيعرف يشتغل تريكو هيلاقي الموضوع سهل جدا، حتى كمبتدئات ان شاء الله هيبقى الموضوع سهل. الخطوة اللي بعد كده انا كده عملت 23، احنا كان هنا 12 بدي كده 24. تمام.
هنعمل ايه؟ اول واحدة بنطلع منها وبنضيق عليها الخيط جامد. ما تنسوش كل مرة في الدور ده لازم نضيق الغرزة، وهقول لكم ليه. في الفينش بيبقى كويس يعني. بطلع من 2، بعد كده بلف الخيط وبطلع من 2، بلف الخيط وبطلع من دي ودي. ثواني كده عشان ما تتلخبطوش. اهو بطلع من الاتنين دول، بلف الخيط واطلع من 2، بلف الخيط، وانا وبلفه ارخي ايدي بس مش هرخيها قوي، يعني خير الامور الوسط. عشان بشوف ناس تمسك الابرة وتعمل كده وتشد جامد، لا اهو اهو هشتغل كده لحد اخر الدور. بطلع من 2، بلف الخيط، بلف الخيط، ممكن كده امسك كل الغرز اهو لو ايدي سريعة اهو. اخر غرزة دي برضو بضيقها كده. اول دور معايا. طيب تاني دور بشتغل نفس الحكاية على كل غرزة غرزة لحد ما اوصل لحد هنا، يعني باخد من هنا لحد هنا. ازاي بقى؟ اهو شايفين هنا، هنا في خلفي وامامي اهو، في خلفي وامامي، انا بدخل بينهم من تحت اهو، بطلع بواحدة تاني اهو. الصورة مش واضحة اهو. بدخل في قلب الغرزة بين الخلفي والامامي اهو. شايفين اهو، انا بدخل هنا اهو مكان صباعي اهو، بدخل وبطلع بالخيط على الابرة. شايفين؟ تاني اهو، فوق كل غرزة غرزة كده، بعمل دور وبرجع تاني وهكذا. اهو شايفين مثلا دي، خلي بالك اهو بتبقى مايلة هي كده حبة، حاولي تعرفي يعني اهو. كل مرة هيطلع معاكي 24. لو عايزة تعمليه مقاس من مثلا من 10 سنين لحد 13 سنة، بدل ما هما دول، بدل ما الصف ده 12 خليه 14، الفرق مش كبير يعني في العرض. هنا في اخر دور بطلع من الغرزة من السلسلتين نفسهم، يعني اهو من واحدة، لا شايفين، لا ما بطلعش من واحدة، بطلع من الاتنين اللي عندي اهو. ثواني اجيبها انا نوريها لكم. بطلع من الاتنين، بعد كده بطلع من واحدة بس واشد عليها الخيط واشتغل عادي.
يا رب يكون الشرح واضح اهو. نشتغل بإبرة الكروشيه العادية مقاس 4.5 الخيط متوسط السمك، مش عايزة خيط رفيع لان الخيط الرفيع بيزود معايا عدد الغرز، بحسه مش بيدفي يعني، بيبقى رقيق. كده تاني دور، هشتغل معاكم دور تاني اهو. كده انا رجعت من البداية، اشتغل فين؟ بشتغل هنا وهنا وهنا اهو، ماليش دعوه بالجزء اللي فوق ده، ما بدخلش فيه، انا بدخل في الغرزه دي الطويله دي اللي بشكل طولي اهو. بحاول، شايفين ما بضيقش يعني، بدخل الخيط واخلي صباعي يستلم، بدخل الخيط وصباعي يستلم، فكده هيطلع معاكي غرز متساويه في الطول، لا برخي ولا بشد اهو. صباعي استلم، شايفين الغرزه دي واسعه معايا، فانا مش حباها واسعه، عايزاها ضيقه. فانتي خلي بالك، اول دور بيبقى ضيق واخر الدور بيبقى ضيق. هخلص لحد ما اوصل للطول المناسب لحد هنا، عشان هعمل، شايفين هنا يعني هعمل لحد الصباع، بعد كده هرتفع دورين للجزء ده. يا رب يكون الشرح واضح. يبقى هرتفع حوالي 6 اسطر، ادي 1 2 3 4 5 6 7، هرتفع 7 اسطر وارجع لكم. كده رجعت بعد ما عملت الارتفاع المناسب. بنفس الطريقة تشد الخيط في ايدك، وفي نفس الوقت يعني ما تشديش جامد ولا ترخي جامد. طب الخطوة اللي بعد كده، شايفين اهو كده اول دور نعمل ايه؟ شايفين الغرزة، نعمل منزلقة فيها اهو. 1، ركزي معايا ان شاء الله هتطلع نتيجة كويسة اهو. 1 2 3 منزلقة. طيب اللي بعد كده، كده احسبيه ده الصباع الكبير، يعني احسبي ال3 المنزلقة ده الصباع الكبير هنا. طيب هشتغل بعد كده عادي اهو. ضيقي الكرسي دي على قد ما تقدري. 1، هدخل زي كالمعتاد اهو. شايفين مكان الغرز؟ النتيجة ان شاء الله هتعجبك قوي. والجوانتي مش بياخد معاكي الفردتين يعني ساعة الا ربع ساعة، لو انتي يعني متمكنة من الإبرة. اما كمبتدئة يعني في الاول بس كده يبقى صعب شوية، وان شاء الله يبقى الموضوع سهل. يبقى انا سبت ال3 دول وعملت منزلقة واشتغلت عادي. هاجي بقى في الاخر اهو،
هسيب واحدة اتنين تلاتة زي ما سبت في الاول هسيب في الاخر. سبت تلاتة وهقول لكم ليه. هنرجع كده ونضيق الغرزة دي اهو، نعمل دور تاني. كده خلصت الدور الاولاني، هعمل دور تاني وارجع لكم دور تاني لحد هنا، ملناش دعوة بالجزء ده. يلا بينا نكمل. انا اشتغلت دورين بس كده يعني كافيين ان انا اغطي الجزء ده اللي هو بعد الارتفاع ده عشان هو مقاس صغير. طيب هنعمل ايه اهو، زي ما قلت لك ضيقي هنا الغرزة وضيقي هنا. مهم. طيب هنشتغل منزلقة، يبقى انا اهو هشتغل منزلقة في كل غرزة تقابلني. ادي واحد، هنا اتنين، منزلقة. عايزة الشكل يعني الجزء ده يبقى ثابت في الايد، وكله ده في فتلة واحدة ومش هنقص خيط ولا الكلام ده يعني. فده احسن حاجة برضو فيها ان هي مش بتاخد وقت، وفي نفس الوقت الفينش حلو لانه في فتلة واحدة اهو. اهو بدخل هنا وبعمل منزلقة سليب ستيتش لحد اخر الدور اهو، الا غرزة. سيب الغرزة دي وانا هنعملها دلوقتي. هحط كده، شايفين؟ يلا نكمل. اول منزلقة عملتها هدخل فيها هسحب الخيط ده من الناحية التانية من اخر غرزة بقى اللي انا سبتها. ثواني كده اهو، الف بس الخيط. شايفين الغرزة اللي احنا سبناها اللي هي دي؟ هطلع من الاتنين دول، هسحب الخيط. طبعا هشد الخيط جامد وهطلع من الناحيتين. ثواني اهو، انا دخلت الابرة في اول غرزة هنا واول غرزة هنا. هلف الخيط واشده جامد. بسم الله، مش عارفة في ايه اهو. وهقفله جامد اهو. شايفين الجزء اللي عملت فيه قبل كده منزلقة؟ هسيبه وهاجي الناحية دي هقفل بقى اللي هو الجزء اللي بين الاربع صوابع والصبع الكبير، هقفله اهو. بدخل الخيط هنا، قصدي بدخل الابرة. ثواني بدخل الابرة في الناحيتين. واحدة تاني
يعتبر منزلقة اهو. كده انا ايه، قفلت بمنزلقة وقفلت كده الجزء ده. طيب هناخد ناحية واحدة وهعمل فيها 3 منزلقة زي ال3 اللي هنا، 1 2 3 كانوا في الاول. هاخد ناحية واحدة اهو، متقفليش على الاتنين، عشان كده انت هتسد يعني هتقفليها 2 منزلقة 3. هنا بقى 3 وهنا 3. كده الشغل بالظبط شبه بعض، متناسق والحمد لله كويس اهو. طيب هنقفل ده، هنقفله بنفس الابرة. يعني عايزة ابرة تنظيف تمام، تعرفي تقفلي بالابرة دي تمام. في الحالة دي بس هنقفل ايه، هنقلب الشغل لما نيجي ايه، اسحب الخيط اقلب الشغل اهو تركوه بالظبط. طيب هنقفله ازاي، واخد الناحية دي اول غرزة اهو، شايفين الصف ده عايزاه ضيق عشان هدخل فيه الغرز. فاكرين لما بقول لكم ضيقوا الغرزة دي، هسحب الخيط اهو وهدخل هنا وقصادها غرزة، ما سيبش ولا غرزة وهطلع بيها تاني اهو. هنا هنا اهو، وهنا قصادها واقفلها تاني اهو. هنا الناحية دي قصادها غرزة بدخل فيها واطلع يميني عليا يمين فيه غرزة وشمال فيه غرزة، بسحب وبطلع منهم هما الاتنين، ما سيبش ولا غرزة، لان لو سبت غرزة هتلاقي فيه فتحة لما تيجي تعدلي الجوانتي، وهكذا لحد ما اخلص اخر الجوانتي. عايزة تقفليها بإبرة تنظيف تمام، بس الغرزة دي لما بتقلبيها، لما بتقلبي الجوانتي ما بيبقى نفس الفينش الغرزة الأخيرة اهو. بطلع من ناحية يعني هنا لازم يبقوا موجهين لبعض، يعني لازم يبقوا قد بعض. يعني هنا 1 2 3 وهنا 1 2 3، هشتغل دي قصاد دي، دي قصاد دي، ودي قصاد دي. هخلص الشغل وارجع لكم. كده خلصته، بس هنضف الخيط بإبرة التنظيف او بالإبرة اهو. شايفين الخيط اهو، طبعا لازم ننضف الشغل ونطول في الخيط لجوه عشان بيدي امان للشغل وبيخلي يعني الشغل ما يتفكش ان شاء الله. دي طبعا هدخلها كده. كده احنا خلصنا الجوانتي. اعملي الفردة التانية بنفس الطريقة. يعني عايزاكي قبل ما تبدأي تشتغلي اسمعي الفيديو مرة واتنين، وامسكي ورقة وقلم واكتبي خطوات، وان شاء الله يعجبك. تمام، انا هقص الخيط. انا عايزة اوريكم بس لما نعدله يبقى شكله حلو قوي وبيدفي وبيبقى سهل هنا. لان مثلا لو وديتي ابنك المدرسة القلم يعني مش بيتعبه في المسك، اما الجوانتي اللي ب5 صوابع
بيخلعوا كل شوية كم من ايده. كده خلاص خلصنا اهو. يلا بينا بقى اهو الصباع مفتوح، الصباع مفتوح، وهنا الاربعة، وده مقاس قلت من 5 سنين او 4 كمان لحد 7 سنين، ما تقلقيش ان شاء الله مظبوط. كده احنا هنشتغل الايس كاب. الايس كاب تحفة في الحقيقة ومظبوطة جدا برضو على راس بنتي. وانا قبل ما اشتغل يعني بحاول اظبط المقاس بالظبط عشان اديكم معلومة ان شاء الله كاملة متكاملة. فياريت يعني تدعموني بلايك. هنشتغل ازاي بقى هنشتغل، نبدأ جزء البليسيه الاول بمحيط الرأس. هتظهر لكم الصورة دلوقتي بتوريكم ناخد المقاس محيط الرأس ازاي. انتي قللي في الصور دي حوالي برضو 5 سنتي، لان انا لما اشتغلتها كان المقاس كبير، فانتي قللي، لان احنا متفقين ان برضو الحتة دي الجزء ده بيبقى صغير وماسك على الراس. يلا بسم الله الرحمن الرحيم نشتغله.